واش حبيت نقول لكم، كاين واحد النقطة انا حاب نوضحها اللي هي كي يكون عندي problème انا مع rappeur كاش ولايه، ماشي معناتها عندي problème مع الولاية هذيك. par exemple دوكا انايا هضرت على هذاك الانسان، انا عندي بزاف des rappeurs صحابي من نفس الولايه، ماشي معناتها هاد العباد كي راني مابونيهم ولا راهم مابونيني معناتها ما وقفوش مع كان حتى جهويه، موسيقى موسيقى، وهذا براني وهذا ماشي براني، هذه ماشي ما عندها حتى معنى. ياك رانا نخدموا فيها موسيقى الجزائر كاع ما فيهاش هذا براني هذا براني، ماشي نلعبوا les stades وهذه مولوديه وهذا CRB وهذا هذه support. لا لا، انا نهضروا على موسيقى كاع يتيك، تسمى ما تخلطليش هذه فيها هذه. وكاطاني les hommes وراجل ونعرفوا عندي بزاف انسان راجل، نقول لك سامي و les hommes وحكيم باد بوي les hommes وراجل. السيد هدايا دار غناه وغنيت وجبتني وكلاشيتني وجبت عباد خاطيهم قاعيتك وجبت production ديالي قدام منا، ما هضرتش معاك ما هضرتش معاك. اليوم انايا هضرت عليك قيس قيسك، انت صغير درت لك عفسه صغيرة هكذايا، لقيتك تغلي وتسب في العباد، تعطاكيش العباد. عندك مشكل معايا انا، هضر معايا انا، هضر معايا انا، ما تبقاش تقول العباد وراك وكدا ولايتي وكدا. ما نخدموش حنا هكا. انا ما قبضت حتى واحد قلت لك وجابوا حلبوا البراني هكذا، ماشي براني، حنا كاع عايشين في الجزائر ولا انا هادي تبان لي كاع ارض وحده، ماشي براني. ما هضرتش عن الهضرة هادية parce que لا انا ناجم على شقايه، ما نحصلهاش في الرطوبة ونحصلها في عفايس خارجين عن الموسيقى، راك شايف. وهذا ما كان.